رسالة لبعض الاشخاص بالعيد، راح يطلع لي بالسيارة ويمشي لي 150 و200، ماكو داعي. التهني بالسلامة والعجلة بالندامه. اطفال بالشارع، عوايل على التعبر، زلمة كبير ما تشوفوا، الحذر يمنع القدر، فماكو داعي تمشي لي 150 او 200 وتبرز لي عضلاتك على اساس انت سايق. ما اريد اعرف انت سايق، اريدك تمشي واريد يعبر العيد بدون قدر لا سامح الله. وراح تقول لي والله القدر بيد الله، لا، الحذر يمنع القدر. ما انت تمشي لي 200 وقدر انطخيت احد او قدر سويت حادث، هذا ما قدر، هذا انت مستهتر. فاتمنى من كل شخص راح يطلع بالعيد ويسوق سيارة، خصوصا شبابنا، كلكم على راسي من الصغير للشيبه، كلكم على راسي، بس التأني بالسلامة والعجلة بالندامه. اخوكم الصغير وخادمكم اني، ماكو داعي للسرعه. ليش تجيب المغثه لك ولاهلك ويصير قدر وتغث المقابل؟ ماكو داعي. اسوق بتأني وماكو داعي ابرز نفسي واسوي على اساس اني سايق ودرجة وامشي لي 200 وطخ احد. عوايل محترمه تمشي بالشارع تروح تطخهم لا سامح الله، زلمة كبير، حرمه كبيرة، اطفال بالشارع، ما اشوف الا طفل قمز، ما شفته والله، اكيد ما اشوف اذا انت مستهتر تمشي 200. مع احترامي للكل، انا عاد اقصد فئة معينة. وراح تقول لي القدر بيد الله، ونعم بالله، بس الحذر يمنع القدر. اذا ما تمشي لي 150 شلون هذا قدر؟ شلون؟ اريد افتهم، انت مستهتر، هذا ما قدر. مع احترامي لكل شخص شاهد الفيديو، اتمنى تركزون على هذا الشيء، واتمنى الابهات هم لا يروح ابنك يبوق السيارة منك وطالع يفتر ويروح يطخ له احد، تركزون على هاي الشغلة. ان شاء الله عيد مبارك علينا وعليكم وعلى امه محمد. اخوكم الصغير وخادمكم اني، والله يستر عليكم وعلينا وعلى كل مستور. اتمنى تركزون، وسواقنا اخوتي وتاج راسي، اهدوا، ما بالسرعة، التهني بالسلامة والعجلة بالندامه. ما اريد قدرات خلال ايام العيد.